إحنا هنا في أرض الجنوب اللي سماها المصر القديم واسط، وإحنا سميناها الصعيد من كلمة صعد، دلالة على ارتفاع أرضها. لاحظ المصر القديم إن منبع نهر النيل هو من أرض الجنوب، وإن بتصب ميتها في أرض الشمال الدلتا، وعشان كده سمى الجنوب هي الأرض العليا. أرض الجنوب كانت محمية من نصر الصعيد واسمه نخبت، وهنا لقينا أول لوحة حكت لنا عن حكاية توحيد الأرضين. هنا في أرض الشمال بالمتحف المصري لوحة حكت لنا عن حرب توحيد الأرضين في صلاية الملك نعرمر. هنلاقي الملك لابس تاج مصر العليا، تاج أرض الجنوب،